السلام عليكم. غنكملوا لا فيديو ديالنا على ازور. دونك اول حاجه هي غندخلوا للانترفاس ديالنا بازور بورتال. دونك غندخلوا للانترفاس نورمالمون تقدروا تكريو ان راكورسي. انا ديجا باقي مكونيكتي، دونك غنمشي للبورتال بورتاي. كيف كتشوفوا هنا هاد لابارتي كتعطيك المعلومات على شكون مول لو كونت، لادريس ايميل ديالو، سويتش دايركتوري يقدر يكون عندك بليزيور كونت وتقدر دير تجمعهم في ان سول كونت. بليزيور كونت يعني سميتك ولا واحد اخر ديال الشركه وكتجمعهم في بلاصه وحده. هنا كيعطيك الفيدباك، تيقول لك الا عندك شي تعليق ولا شي كومونتير بغيتي تقولوا لينا، ولا شي حاجه بغيتي تكتبها على شي سيرفيس ما عجبكش ولا عجبك، سواء سلبي وايجابي، كتبوا لينا وصيفطوا لينا. جوجل كتستقبل جميع الاراء وكتجاوب ولا كتحاول تحسن من داكشي. هنا الهيلب ديالهم، الا بغيتي تعرف شي معلومه كتمشي للهيلب وتتقلب. هنا البارامتراج ديال البورتاي، يعني تعطيك تبدل لا كولور، تبدل لا لونغ اكسيتيرا. بحال دابا انا بدلت لا لونغ، جيت هنا وبدلت لا لونغ، درت لونغلي بلاصه الفرونسي. كاين واحد اخر بغا يدير العربيه، ولكن العربيه ما كايناش مازال ما داروهاش. داكوغ. دونك هنا كيعطيك دي نوتيفيكاسيون على اي حاجه. هنا مثلا قال لك راه عطيناك واحد الكريدي ديال ليسي غراتوي ديال 170 اورو اكسيتيرا. دونك حنا نشوفوا اللي خاصكم تعرفوا هو ان هذا لو بورتاي تيعطيك لا بوسيبيليتي انك تشوف لي ريسورس ديالك اللي كرييتيهم، وتشوف لي سيرفيس ديال كلاود ازور، وتكريي دي سيرفيس ولا وتكريي في مثلا لا كرياسيون ديال لي ماشين فيرتوال. حنا دابا غنكريو اون ماشين فيرتوال. باش نكريو اون ماشين فيرتوال كنجيو لهنايا، دونك فيرتوال ماشين، سواء كنبركو هنايا اولا كنجيو هنا اليسار كاين هاد المنيو، ها هي هنايا بحال نفسها. دونك تنديرو ماشين فيرتوال. هنا كيعطيك لي ماشين فيرتوال اللي نتا مكري. انا ما مكريتش شي وحده، يلاه بادي اول مره هنايا. دونك سواء كدير اد هنا من هنايا اولا كتجي كدير كرييت فيرتوال ماشين. حنا نجيو من هنايا نديركو على اد هي اجوتي. هنا تيقول لك عطي ديتاي على البروجي ديالك، سبسكريبشن ريسورس جروب. هنا لو ريسورس جروب تيقول لك واش بحال قلتي عندك واحد لو بارك انفورماتيك وبغيتي بحال الشكل ديال لاكتيف ديريكتوري، عندك دي زونيتي اورغانيزاسيونيل اللي غير بوغ لورغانيزاسيون ديال الخدمه ديالك. مثلا عندك واحد لو بارك فيه لي ماشين ويندوز ولا ماشين لينكس ولا ماشين اي اكس اكسيتيرا، بغيتي تجمعهم كل لي ماشين ويندوز تجمعهم في جروب واحد تسميهم ريسورس جروب ويندوز. عندك ديال لينكس لي في ام لينكس تجمعهم في واحد لو جروب اللي غتسميو ريسورس جروب في ام لينكس، على حسب السميه اللي بغيتي نتايا، ماشي متيهمش. دونك بنكريو ريسورس جروب يعني ان جروب مثلا ريسورس جروب. خصك تعرفوا انه ما تيقبلش ليسباس، الا درنا اسباس بحال هكا ما يبغيش، خاصنا نديرو تيغي ريسورس جروب في ام مثلا ويندوز فوالا ونديرو اوكي. دونك ها حنا كرينا واحد لو جروب ديال لي ريسورس اللي سميتو ار جي، يعني ريسورس جروب في ام فيرتشوال ماشين ويندوز. هادو غنحطو فيهم لي ماشين ويندوز. هنا قال لك فيرتشوال ماشين نيم. شنو غنسميو هاد لا ماشين فيرتشوال؟ مثلا نسميوها نكريو ان دومين كونترولور باغ اكزومبل. هنا تيقول لك عطيني لا ريجيون. كيف قلنا ديك المره ان لا ريجيون فيها دي زون، وكل زون فيها دي داتا سنتر. وقبل كاين جوج حوايج خاصك تاخذهم بعين الاعتبار ملي تختار اون ريجيون. اولا حاول تختارها قريبه ليك باش يكون لاكسي ليها غابيدمون. مثلا حنا في افريقيا غنقلب على افريقيا. ثانيا قلب على لي سيرفيس اللي بغيتي انت ديرهم في لا في ام، خاصهم يكونوا في هذيك لا ريجيون اللي اختاريتي نتايا. بحال دابا مثلا بغيتي ان ديسك دور يكون عندك في لا في ام يكون الترا اس اس دي، واش كاين في هذيك لا ريجيون ولا لا؟ باش تعرف هذا الشيء كتجي هنايا وكتكتب هنايا ريجيون ازور سيرفيس ولا ازور فوالا.
دونك مثلا نختاروا ماشين فيرتوال. ملي كنختاروا مثلا ماشين فيرتوال تيقول لك في كل ريجيون شنو هما لي ريسورس ولا لي برودوي اللي كاينين فيها ولا اللي ما كاين. بحال دابا هنا هادي ما كاينينش هنايا في لاست دو كندا وفي لا ريجيون سونتر دو كندا، هادو ما كاينينش كيف كتلاحظوا هنايا. نطول تحت عاوتاني نشوفو شي بلاصه اخرى عاوتاني ما فيهاش. مثلا هاد سيري ام في 2 هنا ما كاينينش، ما كايناش هنايا وما كايناش في هادي. شنو هي هاد سيري ام في 2 يو اس سي سنترال. مثلا هاي هاد سيري اش بي مثلا نقلبوا عليها حنا. هاد سيري اش بي شنو كتعني؟ سيري اش بي ازور. Donc la machine virtuelle de type série HP. Adou les séries ديال HP. Donc voilà, série virtuelle de calcul haute performance. La série HB sont optimisées pour des applications HPC tributaires. Donc نتيعطيك فيهم مثلا 4 جيجا de RAM par cœur de processeur et d'aucune IP trading. Il inclut jusqu'à 4 disques managés. Donc هنا كيعطيك كاع لي كاركتيرستيك ديال هاد لا سيري هادي، وخاصك تشوف واش كاينه هادوك لي كاركتيرستيك اللي بغيتي انت واش كاينين في هذيك لا ريجيون قبل ما تختار لا ريجيون. دونك هذا من جهه. دونك مثلا حنا غادي نختاروا لافريك. فين هي لافريك؟ يو اس اي، اوروب. قيلا افريقيا ما كايناش، يمكن حيدوها من الخريطه ولا انا ما كنشوفش مزيان. شوفوا حنا اصلا ما نمشوش لافريقيا، خلينا غير في اوروبا، ماناش افريقيا. هنا availability اوبشن. هاد الافيلابيليتي اوبشن غادي نشوفوهم. كاين availability set و availability zone. عندك دي في ام ما بغيتيهمش يجيو في نفس لو راك، بغيتيهم تحطو في دي راك ديفيرون، او لا بغيتيهم يتحطوا في دي زون، حيت كل ريجيون فيها دي زون، فيها زون 1 زون 2 زون 3 وكل زون فيها دي داتا سنتر. حنا هادشي غنشوفوه من بعد الافيلابيليتي سيت و افيلابيليتي زون. هنا تيقول لك ليماج اختار الويندوز، مثلا نديرو ويندوز 2019 داتا سنتر. هنا كيقول لك فوالا عندي السايز لا تاي اللي كنا شفنا في لا فيديو اللي قبل. اللي ما شافش هذيك لا فيديو رجع ليها. هنا ستاندرد دي اس 1 في 2. دونك هنا تيقول لك فيه واحد سي بي يو 3 جيجا. دونك هنا نشوفو هنايا الا بغينا نبدلو كنجيو هنا نقدروا نبدلو. تيعطيك حتى لو كوست ديال الثمن ديال كل سايز ديال الهارد ديسك درايف اللي عندنا وديال لا غام ديالنا. دابا هادي مثلا فيها 2 جيجا في الغام، هادي 1 جيجا، هادي 8 جيجا 4 جيجا. حنا نختاروا مثلا نختاروا شي وحده، وهادو متوفرين لك في هاد لا ريجيون اللي اختارينا ديال اوروبا فرانس. يعني هادشي راه متوفر فيها. نختاروا مثلا سي بي يو، ناخدو هادي. المهم باش ما يحسبش علينا بزاف ناخدو، ماشي مشكل ناخدو هادي. لا دي غالية، ناخدو هادي. بحال تقول نخلص من جيبي وما عاطينا ليا فابور. المهم اوكي انا اختاريت هادي دو سي بي يو. هنا تيقولك عطي اليوزر نيم، مثلا اليوزر نيم هو سميتي. نوت باس عطي قالك فوت 12 كاركتير، مثلا نعطيو 12 كاركتير. دونك انا فت 12 كاركتير مزيان. دونك هنا تيقول لك اعطيني لي بور اللي غنفتح لك في هاد لا ماشين. سي نورمال، ما يمكنش دونك حنا غنفتحو غير الار دي بي. بالنسبه للار دي بي هو اللي كيعطينا لاكسي ا ديستانس لواحد لا ماشين اترافير. مثلا عندك واحد لانفراستركتور فيها دي ماشين دي سيرفور، باش تكونيكتا ليها من لا ماشين ديالك ديال البيرو
خاص تكون عندك مثلا سكون ابل كنديرو اون فيرم ار دي اس وكنتكونيكطاو ليها افيك اون كونيكسيون ار دي سي اللي كتستعمل لو بروتوكول ار دي بي اللي هو هذا، وهذا هو لو نيميرو ديالو. مثلا انا نختار ار دي بي باش نتكونيكط عليها. كاين اللي غيدير اس اس اش بالنسبه لي ماشين لينكس، كاين اللي غيدير اتش تي تي بي اس الا عندك واحد لو سيرفيس ويب ولا واحد لو سيت ويب اكسيتيرا. وحنا نختاروا هذه من بعد نشوفوا هادشي. دونك اوريدي هاف ويندوز. قال لك واش عندك ليسونس ولا ما عندكش؟ انا ما عنديش، باش الا ما عندكش كيزيدها لك وكيحسبها لك كيدير لها الكوست. اوكي ماشي مشكل. نيكست. انا بغا يسجل لي المود باس ديال داك ماشي ما تحاول تسجلوش. هنا كيف كتشوفوا تيقول لك شنو لو تيب دو ديسك، اختاريتي لو سايز، ولكن قول لي لو تيب اللي بغيتي. كاين بريميوم ستاندر، كاين ستاندر اش دي دي وستاندر اش دي دي وبريميوم. لاحظتوا ما كاينش الالترا اس اس دي. علاش؟ حيت هاد لا ريجيون ما فيهاش. دونك حنا نختارو بريميوم اس اس دي. دونك ادفانسد، دونك سي بون. نديرو نيكست. هنا تيعطيك كيف كتشوفوا الفيرتوال نيتورك، تيكري لينا واحد الفيرتوال نيتورك، يعني بحال قلتي واحد السويتش ولا شي حاجه، وكيزيد عطى نفس السميه ديال الريسورس جروب ديالنا، زاد ليها فينات باش يقول لك هذا راه فيرتوال نيتورك، وعطى لا بلاج كاينه في هاد السابنت هذا. يعني من بعد عاد نعرفوا شنو هي لادريس اي بي اللي عطانا بريفي، وعطانا واحد لادريس اي بي بوبليك باش تدخل ليها من برا. وقال لك ها هو لو بور اللي مفتوح. دونك مزيان نخليو لي زوبسيون تيل كيلي. نيكست. دونك enable basic plan for free، ماشي مشكل داكشي نخليو تيل كيلي. نديرو نيكست. host group. نيكست. هنا تيقول لك واش تعطيني دي تاغ بحال قلتي دي مو كلي باش تبقى تقلب عليه باش تلقى لا ماشين ديالك غابيدمون. ما نعطيو لا مو كلي لا والو. دونك نيكست. هنا تيقول لك ها بشحال تحسب عليك هاد لا في ام للساعه. ها هو دابا الي اون تران دو كريي هاد لا في ام. نديرو بريفيو كوم سا. هنا في ادفانسد هنا قال لك واش بغيتي تكريي شي تانستالي معاه شي لوجيسيال. مثلا نقدروا نكريو واحد لوجيسيال دو سيكوريتي، انستالي مع لوجيسيال ديال سيكوريتي. هادشي نشوفو مثلا هذا ديال انتي فيروس كرييت. نزيدوه. قالك واش عندك ليسونس؟ نو ما عنديش ليسونس. نيكست. حنا جينا للتاغ قلنا ما نديرو حتى شي مو كلي باش، وهنا غيفاكتوريها غيبقى يحسب لك هاد الساعه 0.0506 اورو. Donc elle est en train de créer la machine virtuelle. قالك سي بون راه تكريات لا ماشين فيرتوال. برافو. دونك نقولوا له كرييت. حنا عاد درنا له كرييت باردون، وهيد غير كان كيعزل هذاك لونتي فيروس اللي زدناه ويعاود يكونفيغوري باش يحطو لينا. دونك هنا غيبدا يعطيك كل ايتاب وشنو واش يعطيك قدامها، واش ديبلويي، واش اوكي، واش توتي بون. هو غيبدا يعطي لي زيتاب دابا. غنتسناو غنشوفو، حيت نورمالمون دابا هو في الكلاود كيف كتشوفو راه كدوز العمليه بسرعه. وكون بغيتي ديرها عندك في الانفراستركتور خاصك تقلب على الايزو، تبقى تسنى لانستالاسيون ديال الاو اس، من مورا خاصك تكونفيغوري لا ماشين، تكونفيغوري السميه، تدخلها في الدومين، تزيد ليها اللوجيسيال هذا، تقلب على الليسونس، اكتيفي الليسونس. بعض المرات ما تكونش عندك لا كونيكسيون في الانفراستركتور، خاصك تعيط على مايكروسوفت تهضر معاهم في التليفون ودوزها اون لين، اولا تدخل. المهم كاين بزاف د الحوايج اللي كيشدوا الوقت. تقدر دوز هادي الا كنتي كطير شي شويه نص نهار باش دير هاد العمليه هادي، الا ما درتيش واحد النهار ولا يومين. بعض المرات تقدر تبلوكا لك الماشين، يقدر
يكون مشكل في لو اس اكس اللي كتخدم فيه. ولكن دابا ها هو انا نشوفو اوبريشن ديتاي. دونك فوالا راه كريي فوالا الى تيرميني جو بونس. هنا ها هو قالك اوكي اكسبتد اوكي اوكي كرييتد. دونك سي بون il a créé la machine virtuelle. نزل خدام operation data le détail de chaque opération. كيف كتشوفو شوف هاد لوبيراسيون خدات سكوند. هادو باقيين الستاتيو ديالهم كرييتد. دونك حنا غنتسناو واحد شي شويه ومن بعد غنمشيو نشوفو لا. دونك سي بون انا تنظن انه راه سالا او واخا راه باقي كيعطي your deployment is underway. اوكي ندير ريفريش. next step. نخليوه يكمل العمليه ديالو. حنا نمشيو نشوفو ماشين فيرتوال. ها نتوما كيف كتشوفو راه يلي في الستاتيو كرييتين يعني راه باغي كيكري فيها. هنا ملي كيكون عندنا بلوزيور ماشين فيرتوال مثلا هادي سميتها دي سي دومين كونترولر تتبرك كتكوشي هاد لاكاز بغيتي دير اون اوبيراسيون على النيت تنجيو هنايا كنقولوا له سوا كونيكتي سوا ستوب اولا ديليت. كاين ستار كاين ريستار. دونك حنا نتسناوها حتى تسالي لا كرياسيون. دونك 3 minutes. Normalement راهي كياخد 5 minutes pour faire toutes ces opérations. دونك غادي يكون سالا دابا لا كرياسيون ديالو. غادي نمشيو للماشين فيرتوال غنديرو دي سي. واخا تشوفوا هادي راه بعض المرات كيكون غير بروبليم في الانترفاس. هنا كيف كتشوفوا كيعطيني معلومات على لادريس بوبليك هي هادي. لادريس بريفي هي هادي 10004. لادريس بوبليك هي هادي. دونك حنا غنقولوا له كونيكت اون فو كونيكتي. قالك واش بغيتي تكونيكتي لها بالار دي بي اييه. دونك دير اون كونيكسيون بالريموت ديسكتوب كونيكشن. دونك ار دي سي فوالا كيقولك تيليشارجي لو فيشي ار دي بي. تيليشارجي وغندير له اوفرير كونيكت. هنا كيطلب لي لو نون يوتيليزاتور اللي دخلنا في الاول والمود باس وكندير اوكي. وهنا كيطلب لي هنا لا ليسونس. هادو لا ليسونس خاصها تكون عندي في لو سيرتيفيكا دوتوريتي. دونك داك ني با خصني نزيدها في هذا في في لي سيرتيفيكا ديال لي زون في السي اي في لي زوتوريتي دو سيرتيفيكاسيون. هنايا سيرت ام جي ار. دونك فوالا هنا خصنا نزيد هنايا اوتوريتي دو سيرتيفيكاسيون راسي. نزيد هنايا ولا هنايا. دونك فوالا لا ماشين ها هي تكريات وكريا لينا حتى لونتي فيروس انستالا. دونك كيف كتشوفوا نديرو لوكال سيرفر. دونك سي لو نون اللي عطيناه دي سي. باقي في ورك جروب. ريموت ديسكتوب ماكتيفي. ويندوز ديفندر ماكتيفي. اللوجيسيال ديال لي انستالا لينا فين هو. دونك شنو سميتو هو
يكون هنايا ها هو l'antivirus plutôt هو كيتسنى اون ليسونس. ما علينا، المهم راه دار لينا واحد الانستالاسيون رابيد. وهنا هذا هو لو سيرفور ماناجر. من بعد اون فا كريي سوا نديرو ان دومين ولا نديرو نشوفو على حسب. دونك باش لا ماشين ديالنا ما نخليوهاش خدامه غنطفيوها. démarrer arrêter shut down. installation continue. دونك انا maintenant هنا طفيتها، ولكن مع ذلك راه باقا كتحسب عليا الفلوس. باش هنا غتبدل ليطا ديالها، خاصها دير ستوب. نديرو هكا كوشيوها، نديرو هكا نديرو ستوب. يس لو ستاتيو، حيت طونك كيلي ستاتيو ديالها الي اون رونين، يعني راه باقا كتحسب عليك الفلوس. هنا كيف قلنا لي نوتيفيكاسيون كيجيونا. هنا قالك ديبلوين سكسيدد، يعني راه صافي راه دار لو ديبلوامون ديالها. هنا كيعطينا ستاتيو ديلوكيتد. دونك ها هو حبسها وديلوكاها، يعني صافي بلوكاها باش ما تبقاش تحسب علينا الفلوس. دونك كنتمنى ان هذا الفيديو تكون عطاتكم واحد الفكره ولو بسيطه على لا كرياسيون ديال لي ماشين فيرتوال في الكلاود. اذا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه يمكن لكم تصيفطوا لي ميساج. تسناونا في الفيديو الجاي ان شاء الله.